السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا المنزل للبيع. صراحة منزل رائع للبيع، سكنه ونصف. بالنسبة لل métrage ديالو 104 متر، عنده garage ouvert. المهم انا غادي نشارك معكم المعلومات ديالو. صراحة هذه الدار هذه صورتها لحقاش déjà صورت واحد الديور ديال 48 مليون ولقاو تبارك الله اقبال كبير، يعني بزاف ديال الناس اللي بغاوهم، وراه يعني déjà تباعوا فيهم يعني شي ديور، ولكن باقي يعني بالنسبة اللي بغاهم غادي نخلي لكم الفيديو ديالهم في صندوق الوصف. بالنسبة لهاد الدار هذه المهم كاين هنايا الصالون، راها باقي ما مفينياش. المهم انا صورتها لكم نظرا يعني الاقبال الكبير اللي كان على دوك الديور ديال 48 مليون. المهم بغيت نصور لكم هذه نشاركها معكم. المهم كاين هنايا الصالون، تبارك الله الدار راها مضويه هانتوما. المهم بالنسبة للقبص هو هذا، كي قلت لكم الدار راها باقي ما مفينياش. بالنسبة لهاد الدار هادي راها تباعت، الله يدخلها على ماليها برزق وباش كيتمناو. وكاينه دار حداها يعني لاصقه معاها نفس الفصاله وكل شيء، يعني بحال هادي تماما. اللي بغى يجي يشوفها مرحبا والف مرحبا. يعني غادي نخلي لكم النمرة ديال السيد في صندوق الوصف، تواصلوا معاه وغادي يعني غادي يجيبكم هنايا باش تشوفوها. المهم كاينه هنايا الكوزينة اللي عندها الشرجم يعني كيطلع على الكراج. هانتوما كاين هنايا هاد ال hall هذا، مهم راه تبارك الله كبير. هانتوما كي كتشوفوا راه غادي يجيو فيه حتى جوج طبالي، اولا اللي بغى يدير فيه بحال هكا يعني نص fauteuil ويدير salle à manger. صراحة مهم زوين. كاين هنايا واحد البيت وكاينه طواليت اعزكم الله، وكاينه واحد الدباره. هانتوما هذا هو البيت اللي كاين هنايا. تبارك الله راه الدار مضويه، هانتوما راه ما شاعلين لا ضو يعني ما شاعلينش الضو، وتبارك الله الدار مضويه. المهم كاينه هاد البيت هذه كبيرة لتحت. بالنسبة لهاد البيت الشرجم ديالها كيطلع على الكوزينة. بالنسبة لهاد الدار فيها 104 متر، سكنه ونص، فيها لتحت صالون وكوزينه محلولة على séjour، بيت، طواليت اعزكم الله، والفوق فيها جوج بيوت وطواليت والسطح. هذه الطواليت هانتوما. المهم راه كي قلت لكم الدار باقي ما مفينياش، راه باقي غادية تفينا، غير صورتها لكم. بالنسبة للناس اللي يعني كيقلبوا هكا على العقار ولا بغاو شي حاجة ديال العقار، يجيو يشوفوا. يعني الدار ما حدها كتبنى وكل شيء، يعني يجيو يشوفوها باش يعني كي كيقولوا باش كتشوفوا بعينيكم يعني الخدمة كيفاش دايرة. المهم هنايا هاد الدباره فيها installation ديال ال chauffe-eau و installation ديال la machine à laver. بالنسبة للكوزينه فيها installation ديال la machine à vaisselle. المهم هنايا كاين الدروج باش نطلعوا للفوق، الدروج راه بالرخام وفيهم ال inox. هانتوما تبارك الله الدار كيفاش مضويه. هنايا كاين الباب ديال السطح وكاين حداه البيت. هنا كاين هاد ال hall يعني صغيور فيه دوك الشريجمات. المهم هنا غادي يكون واحد ال basque المراية ديالو. هنايا الطواليت اعزكم الله. بالنسبة لهاد الديور هادو كاينين في لازاري، حدا عمارات حدوش. هنا كاين هذا البيت هذا تبارك الله راه حتى هو كبير وعلى ال façade. غادي نعاود نذكركم يعني بهذا المنزل، فيه 104 متر، سكنه ونص، garage ouvert. كيف قلت لكم هذه راها مبيوعه، الله يدخلها على ماليها بالرزق ان شاء الله. المهم غادي كاينه اختها يعني حداها، ها هي كي كتشوفوا باقي كتبنى. يعني اللي بغى يجي يشوفها غادي نحط لكم الرقم ديال التليفون ديال السيد في صندوق الوصف، تواصلوا معاه وغادي يجيبكم حتى لهنا باش يوريكم. كاينه هذه البيت الزوجة الفوق، هاد البيت شوية صغيرة ولكن حتى هي يعني على ال façade، المهم زوينة. وكاين السطح. المهم انا كي قلت لكم غادي نخلي لكم الرقم ديال التليفون في صندوق الوصف، تواصلوا مع السيد ان شاء الله وغادي يجيبكم تشوفوا. بالنسبة لثمن البيع غادي نحطو لكم في العنوان. وكنشكركم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم. وحتى الديور ديال 48 مليون راني غادي نحط لكم الرابط ديالهم في صندوق الوصف باش اللي كان مهتم يعني بهم غادي يتصل مع السيد. ودمتم في امان الله وحفظه.